DZ عاود ولينا بيا بقهوتي. كنت باغي نطلع La Brimère mais ما قادنيش الوقت parce que قلت لكم عندي rendez-vous على 11:30، donc ما je suis obligé نشري غير منا. كاين وحدين ثاني كيحطوا هنا في باب الداير. ديت قهوتي تما كما الوقت ضيق، رفدت قهوتي راني نتمشى بيا بقهوتي. كابسي يا خويا يا خويا. ترد لك العقل تاعك. شبيت نقول لكم واه مثل هذا اليوم، كما هذا اليوم 12 ديسمبر من عام 1980، زاد amiral ناي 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 هنا ناي هنا ناي. كان يحب اليوتيوب، يمارس ويحب ممارسة الرياضة. كيما نهار تاع اليوم زدت انا على 12/12، وتأمنوني انا زدت le 12/12 1980، وبا الله يرحمه ويوسع عليه زاد من 1940، le 12/12 1940، زدنا في نهار واحد. الله يرحمك ويوسع عليك يا بو، الله يرحمك ويوسع عليك يا بو، ان شاء الله تكون من اهل الجنة. ايوي هذه هي الدنيا. كي راح هو كلشي راح معاه، والله راه كلشي راح معاه DZ. هذه هي سنة الحياة، و le temps passe vite. ثم شحال عندي دروك؟ 43 ans، 43 ans، والحمد لله يا ربي، الحمد لله. نحمدك ونشكرك على كل شيء، نحمدك ونشكرك. و les DZ هنا نحن ذاهبين الى بوخفاف. je suis obligé نشري من الاخر، بغيت نهود باب الضايا، خاطر كاين وحدين ثاني كيحطوا الاسماك هنا كاين في Rue Soleil وكاين في باب الضايا. قبيلات كي من خلصت في الاخر كان واحد حاط يبيع، سمعت هي الغاسير دينا 100 mille. On va voir. سردينا 100 mille ما نشريش، je préfère نشري رطل تاع كروفات، راك فاهم، وما نشريش. داك النهار كان في قلبي شريت الرطل، بصح جات انا ما خو كي جات بالروز ودولمه، يا خويا شوية ناكل صباعي. شوف المباني القديمة، شوف المباني القديمة، شوف خويا شوف. كنا نقوم تاني كندو شوية تاع عنب. اليوم رانا قاعدين غير هنا ندورو غير هنايا حومه، راك فاهم. l'auto هادي كل ما يفوت تلقاها كيما هاك. ندورو في الحومه، ندو شوية تاع عنب وندو شوية تاع حوت. On va voir، نديرو un petit tour بوخفاف. شوف الكاع كي كاين قطوطه، وين كاين قطوطه وين كاين الحوت، حاضر. وين كاين قطوطه وين كاين الحوت. Rue Soleil، marché تانيك تاع Rue Soleil تانيك ما شاء الله، فيه ال charme تاعه، او بالعود وبالصوالح، فيها charme Rue Soleil. J'aime bien هذا ال petit marché هنا. هذا سمعتها قبيلة تيقول 100 mille هنا، خونا هنا سير 100 mille. شي تال تما زعما ماشي. هذا داك النهار ديت عليه طومسون هنايا. هذا هنا عندها غاشي les DZ، هيا نعطوها منه. يا ولد عمي الكولا في la pause cola هنا. هذا جديد، هذا راه يبيع الحلويات، يبيع marché تاع ريت سولي. كاين واحد يحط الحوت هنا من الدورة. سمحوا لي راكم تشوفوا الكاسه parce que des fois كيكونوا الغاشي c'est tout à fait normal. OK les déserts اش غادي نديرو، mais راهم غاشي شوية منا parce que هذا هو ال moment اللي الناس تخرج تشري العشرة وكش. نطلعو نشوفو هذاك اللي يبيع الحوت هنايا. كاين واحد يبيع الحوت غير من الدورة منا. ابخي كاين واحد اخر يحط القتليه، كاين واحد هنايا، او كاين واحد هنايا. وانا je préfère هذا هنايا من السيبير. عند هذا هنايا voir باش تكون عندنا petite idée. تبين هود لابيمان، mais على بالي ملي ما غاديش يقدني الوقت. السلام عليكم، خير يعاونك. كرك خير غارة بس آية بوكير هاد 220 صغيرة شوية، 940 كيلو خير، صغيرة بصح صغيرة شوية بوكي هذيك خير. كاين ميستر 220 ثاني كرامة كملت، باقي هذا تيلابيا 100 كيلو شابة ديال بوكي مع خير من الأخرى غليظة، بوكي غليظة شابة. السردينة شحال دارت؟ 500 السردينة 100 120 120 وراها. صح خير صح، مرحبا بك. وراسها طاير فاهم، حسب كانت مدابزه، بيتها مدابزه هذيك la crevette. ها هو العنب عنده شوية تاع عنب عند خونا هنا، نجي ندو عليه شوية تاع عنب. شوف طاك غادي نديرو بوخافه، غادي نطلعو 5 5 في نطلعو باب الضايه السقا. كاين واحد اللي كيحطوا الحوت تما، ونعاودو نولو. كايا les soles دوك نخرجو فيهم direct. كريفات اللي قلي كي ناكلها نسمعها تغزغز غز غز غز، وكي تكون كي كونجولا تعاود واعرة، كونجولا تعاود منا تعاود فاهم، راسها يطير يسرى فيها اللي يسرى فاهم. وما شاش رازينين ما شاء الله، الله يعطيهم الصحة. انا دارتي انا كنشري لهم خاطر على خاطر نشري لهم اللحم، الحوت، وانا نقول لك اللحم ساعة ساعة نشري عليهم، بصح تاع اليوم ما عجبتنيش فاهم.